السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد. ندخل في الشغل على طول. المسدس الأخضر دون ساتا جيت 3000، واللي هو اللي من بره دون 4000. ال 3000 اتش دي ال بي، وال 4000 ار بي. يعني الاتش دي ال بي دون حاجة مخصصة للبوية، وال 4000 ار بي دون حاجة مخصصة للورنيش. وأي شركات عالمية في المسدسات بتكون عاملة النظام دون يا رجالة. ساتا، ايواتا، ديفيلبس، كل دي شركات عامله مسدسات للبويه وحاجه للورنيش. يعني لو ناخد بالنا هنا اللي بنجربه دلوقتي ال 4000 الار بي مصمم للورنيش. بص بيحدف الورنيش لابعد مثلا ازاي. على فكره ده ميه مش ورنيش، يعني عشان نكون عارفين. يعني بيحدف الخامه. بص بص بيحدف الابعد ازاي. هم مصممينه يخرج ضغط هواء عالي، يقدر يشيل الورنيش ينزله على السطح سايح اكتر. وهو متصمم لكده، ولكن هما الاثنين هيشتغلوا. ده هيشتغل وده هيشتغل. يعني الاتش بي اللي بيشتغل ورنيش مفيش مشاكل، ولكن هيحتاج منك اللي انت تقرب ايدك وتبطئ سرعه ايدك علشان خاطر تحصل على الشكل المطلوب. اما الار بي بياخد الهواء الاتنين بره، بيخش عند العداد على المسدس، بيطلع الهواء اللي من عنده. ممكن يخش بردك في الاتنين بار 1.8 بار، فضغط الهواء اللي طالع منه كتير بيقدر يفرد معاك اكتر. اما الاتش في ال بي دون، وطبعا الكلام دون منطبق على الساتا، الاواتا، الديفيلبس، نفس الكلام. الاتش في ال بي هتلاقيه بيطلع هواء ضعيف، فمحتاج ان انت تقرب ايدك، ياخد معاك وقت اكتر. مش هيديك الكفاءة بتاعة الار بي، لان هو متصمم لكده. الا اذا انت بقى ايه قربت ايدك زي ما اتفقنا والكلام من ده. ونفس الكلام في الديفيلبس برضك، عامله مسدسات للبويه ومسدسات للورنيش الاواتا. يعني حبينا ندي فكره كده يا رجاله. ان شاء الله طبعا، يعني باذن الله هنعمل حلقات كويسه قوي عن المسدسات والاصل اللي فيها ايه يعني. وهنبدا ان شاء الله، ولكن حبينا ندي فكره كده هون. وهنسيب ان شاء الله بقيه الحلقات في التعليقات. تابعونا يا رجاله.